قصة اليوم عن صديقين كانوا مؤمنين إنهم بيقدروا يعملوا أي شي بدهم إياه، وبإنه القواعد والأخلاق اللي بتنطبق على باقي الناس ما بتنطبق عليهم. السلام عليكم، معكم كريم وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. قصة اليوم من مدينة شيكاغو بولاية إلينوي الأمريكية، وأحداث القصة صارت قبل حوالي 100 سنة. القصة بتبدأ بعام 1920 لما التقى مراهق اسمه نيثان ليوبولد بمراهق تاني اسمه ريتشارد لوب بجامعة شيكاغو، وبدت تنشأ بينهم علاقة صداقة قوية. المراهقين كانوا عايشين بحي كينوود بمدينة شيكاغو، واللي يعتبر حي الأثرياء بالمدينة. ورغم أنهم كانوا بيعرفوا بعض معرفة سطحية من بداية حياتهم على اعتبار أنهم بنفس الحي، إلا أن الصداقة بيناتهم ما بدت إلا بالجامعة. نيثان ليوبولد من مواليد 19 نوفمبر عام 1904، وهو ابن لعائلة يهودية ثرية، وأبوه كان بيملك أكبر مصنع ورق بولاية إلينوي. أهم صفة بتميزه أنه كان ذكي جدا، لدرجة أنه تخرج من الجامعة وعمره 18 سنة بس، إضافة لأنه بعمر 20 سنة كان متقن ل15 لغة. أما ريتشارد لوب فهو من مواليد 11 يونيو من عام 1905، لأب يهودي وأم مسيحية. أبوه كان نائب رئيس شركة سيرز روبوك، وهي أحد أكبر متاجر البيع بالتجزئة بالولايات المتحدة الأمريكية. لوب كمان كان ذكي، وتخرج وهو بعمر 17 سنة، ويعتبر بوقتها أصغر خريج من جامعة شيكاغو. صداقة ليوبولد ولوب بقيت قوية حتى بعد ما تخرجوا من الجامعة. الشيء اللي كان يجمع بينهم أكبر من مجرد صداقة عادية، لدرجة إنهم كانوا يقضوا معظم وقتهم مع بعض. بالنسبة لشابين ببداية حياتهم بيعتبروا نفسهم أذكى من غيرهم، وبيقدروا من خلال الثروة اللي بين إيديهم إنهم يعملوا أي شي بدهم إياه. ما كانت الأشياء العادية اللي بيتمنوا باقي الشباب إنهم يعملوها تستهويهم. الأشياء اللي كانت تثير حماسهم هي الأشياء اللي تعتبر محرمات بالنسبة للمجتمع، واللي خلى هالحالة تزيد عندهم الأفكار اللي كانوا يآمنوا فيها. ليوبولد كان مهووس بأفكار الفيلسوف الألماني فريدريك نيتشه، خصوصا مفهوم الإنسان الأعلى. شو هو هالمفهوم؟ مفهوم الإنسان الأعلى بيرتبط بتحرر الإنسان من الأخلاق والأديان، وهالشي بحسب نيتشه بيؤدي لتحرير القوى اللاعقلانية بالإنسان. الإنسان الأعلى وبسبب بعض الصفات العليا المتأصلة فيه ما في من القوانين العادية اللي بتحكم الناس، وهو غير مسؤول عن أي شيء من أفعاله. لهيك حسب هالمفهوم لازم الإنسان يعمل أفعال محرمة خارج نطاق الأخلاق للحصول على التحرر الكامل. ليوبولد اللي كان مهووس بهالأفكار قدر إنه يقنع صديقه لوب فيها. لوب بدوره كان مهووس بالروايات البوليسية وبأي شيء بيتعلق بالجرائم، وبعد اقتناعه بهالأفكار بإنه الأفعال المحرمة هي شيء بيعلي مرتبة الإنسان، صار يشجع ليوبولد بإنه الأفكار لازم تتحول لأفعال على أرض الواقع. واتفقوا هن الاثنين إنهم يبدوا بتنفيذ أفعال محرمة. البداية كانت بأعمال السرقة، اقتحموا بيت وسرقوا منه كاميرا وآلة كاتبة وبعض الأشياء التانية، وبمرة تانية سرقوا سيارة. طبعا ما كانت المسروقات هي هدفهم، هن بيقدروا بثروتهم يشتروا أي شي بدهم إياه. كانوا يسرقوا بس لحتى يثبتوا لنفسهم إنه عندهم الصفات اللي بتخليهم فوق القواعد وفوق الأخلاق، وإنه بذكائهم بيقدروا يعملوا أي شي بدون ما ينكشفوا. قرروا إنهم يرفعوا مستوى التحدي، وبدوا يعملوا أشياء خطيرة أكتر، مثل إنهم يعملوا حرائق متعمدة. كانوا عم يستمتعوا بالشي اللي عم يعملوه، ويحسوا بلذة إنهم عم يرتكبوا هالجرائم بدون ما ينكشفوا. وكل ما زادت خطورة الجريمة كانوا يحسوا بمتعة أكبر. لهيك قرروا إنهم ينتقلوا لمستوى تاني من الجرائم. وصلوا لمرحلة من الغرور والنرجسية إنهم قرروا ينفذوا جريمة كبيرة كل الناس يعرفوا عنها، والشي الوحيد اللي كان بدهم إياه من هالجريمة إنها تكون كاملة، لدرجة إنه أي حدا ممكن يسمع عنها ينبهر بذكاء الأشخاص اللي نفذوها. كانوا شايفين إنه عندهم ذكاء كافي ليقدروا ينفذوا هيك جريمة بسهولة، وإنه هالجريمة رح تخليهم يوصلوا للمرتبة اللي بيطلعوا إلها دائما، مرتبة الإنسان الأعلى. الجزء الأول من الخطة إنهم يستهدفوا شخص من عائلة ثرية ويخطفوه ويطالبوا بفدية للإفراج عنه. جهزوا كامل الخطة بدون ما يحددوا الشخص اللي بدهم يستهدفوه، وبيوم 21 مايو من عام 1924 بدوا بتنفيذ خطتهم. أول شي عملوه إنهم استأجروا سيارة
وراحوا فيها لمكان قريب من مدرسة هارفارد بهاي كينوود. وسبب اختيارهم لهالمدرسة بالتحديد إنه كل الطلاب فيها من عائلات ثرية. بالصدفة شافوا هنيك شخص بيعرفوه اسمه بوبي فرانكس. بوبي فرانكس هو طالب بمدرسة هارفارد، عمره 14 سنة، وبينحدر من عائلة ثرية، وهو ابن رجل الأعمال المليونير جاكوب فرانكس، وبيعرفوه لأنه كان معهم بنادي التنس، إضافة لأنه كان في قرابة بعيدة بينه وبين لوب. ولسوء حظه كان ماشي بالمكان الغلط بالتوقيت الغلط، ولما شافوه ليوبولد ولوب قرروا إنه ضحية مناسبة. وقفوا عنده وعرضوا عليه إنهم يوصلوه بالسيارة على البيت، والمسكين طلع معهم، ما كان خاطر بباله أبدا شو رح يصير فيه. تأخر بوبي على البيت وأهله خافوا وبدوا يدوروا عليه، لهيك خبروا الشرطة. بنفس اليوم اتصل ليوبولد على منزل عائلة فرانكس من هاتف عمومي. ردت عليه والدة بوبي، قالها: أنا اسمي جورج جونسون، ونحن خطفنا ابنك، هو بخير، ولحتى نطلق سراحه بدنا فدية $10,000. رح نبعث لكم مذكرة مكتوب فيها شروط الفدية. $10,000 بهداك الوقت قيمتهم حوالي $150,000 حسب قيمة العملة بوقتنا الحالي، وطبعا الخاطفين منهم بحاجة لهالمبلغ، كان عندهم أضعاف أضعافه. أهل بوبي ما كان طالع بإيدهم يعملوا شيء، قعدوا على أعصابهم ينتظروا التفاصيل اللي رح يرسلوها الخاطفين. وفعلا وصلت لوالد بوبي تاني يوم الصبح مذكرة مكتوب فيها تفاصيل تسليم الفدية، مكتوبة بالآلة الكاتبة، وبأسفلها مكتوب اسم المرسل الوهمي جورج جونسون. شو هي هالتفاصيل؟ إنه الأب يحمل المبلغ ويطلع بالقطار على مدينة تانية بموعد معين، ويوقف بالمقطورة الخلفية ويتطلع باتجاه الشرق، ولما يوصل عند مصنع كبير لونه أحمر مكتوب عليه كلمة تشامبيون، ينتظر لبعد ما يتجاوز القطار المصنع ويعد من 1 ل5 ويرمي الطرد اللي فيه الفدية لأبعد مسافة ممكنة. وتنفيذ التعليمات بدقة هو الطريقة الوحيدة لحتى ينجو بوبي من الموت. جهز والد بوبي المبلغ، وكان رح يعمل مثل ما طلبوا منه الخاطفين بالضبط على أمل إنقاذ ابنه. بس صار شي مفاجئ، ما كان صدمة بس للأب، كان صدمة لكل سكان مدينة شيكاغو. شو اللي صار؟ اتصلوا الشرطة بالأب وقالوا له إنه في شخص عثر على جثة لولد مراهق بمكان قريب من بحيرة وولف ليك، وهن مشتبهين بإنه يكون هالولد هو بوبي، لأنه بوبي هو الولد الوحيد بهالعمر المختفي بآخر كم يوم بالمدينة، وطلبوا منه إنه يجي ليعاين الجثة. وفعلا قدر جاكوب فرانكس يتعرف على جثة ابنه رغم إنه ملامح وجهه كانت شبه ممسوحة. شو اللي صار؟ وليش قتلوا بوبي قبل ما يستلموا الفدية؟ خطة ليوبولد ولوب كانت بالأساس إنهم يقتلوا الضحية مباشرة قبل ما ياخدوا الفدية. هدفهم إنهم يعملوا جريمة كل الناس اللي يسمعوا عنها يندهشوا من ذكاء الأشخاص اللي ارتكبوها، سواء استلموا الفدية أو ما استلموها، مو كتير مهم بالنسبة لهم. أصلا مستحيل إنهم يطلقوا سراح بوبي بعد ما ياخدوا الفدية، لأنهم بكل بساطة رح ينكشفوا، لهيك ما في فرق إذا قتلوه قبل أو بعد استلام الفدية. اللي عملوه إنهم قتلوا بوبي بعد ما طلع معهم بالسيارة بدقايق بس، حتى قبل ما يتصلوا بأهله. كان ليوبولد عم يسوق السيارة وبوبي قاعد بجنبه، أما لوب فكان قاعد بالكرسي الخلفي. ولما وصلوا على مكان ما في حدا ضرب لوب بوبي على راسه بالإزميل عدة ضربات، بعدين سحبوا لعنده على الكرسي الخلفي وخنقوا لحتى مات. أخذوا الجثة على مكان قريب من بحيرة وولف ليك اللي كان ليوبولد بيعرفها منيح. تخلصوا من ثيابه ورشوا على وجهه حمض الهيدروكلوريك لحتى يتشوه وما حدا يقدر يتعرف عليه. بعدين رموا الجثة داخل أنبوب تصريف مياه جنب البحيرة، ونظفوا السيارة المستأجرة من آثار الدم، وتخلصوا من كل الدلائل اللي ممكن تكشفهم. اتصلوا بعدها بعائلة بوبي وبعتوا لهم المذكرة اللي فيها تفاصيل الفدية. ما كان عندهم أي إحساس بالذنب أو خوف من إنهم ينكشفوا، لدرجة إنهم سهروا بنفس اليوم على لعب الورق. كانوا لدرجة من النرجسية إنهم ما خافوا حتى لما شافوا صور بوبي وخبر موته بالصحف. صح جثة بوبي انكشفت ونعرف مين هو، وصح ما قدروا يحصلوا على الفدية، بس مو مهم. الأهم بالنسبة إلهم إحساسهم بالمتعة بإنهم ارتكبوا جريمة ما حدا رح يقدر يكتشفها. ما كانوا عرفانين إنه جريمتهم اللي المفروض تكون الجريمة الكاملة هي أبعد ما تكون عن الكمال.
بدت التحقيقات بالقضية وما كان في أي دليل ممكن يدل على الفاعل باستثناء دليل واحد، وهالدليل هو نظارة طبية لقوها الشرطة بمكان الجريمة، ولما سألوا أهل بوبي عنها قالوا لهم إنها مو إله، لهيك كان في احتمال كبير إنها تكون وقعت من القاتل. ومع هيك من المستحيل إيجاد القاتل من خلال نظارات. العدسات ما فيها أي شيء مميز، وإطارات النظارات كمان ما فيها أي شيء مميز، بس كان في شيء بهالنظارات ممكن يكون راس الخيط للوصول للقاتل. شو هو هالشيء؟ بهديك الفترة الزمنية بعض الناس كانوا يحطوا مفصلات على النظارات، وبعد سؤال الأشخاص اللي بيشتغلوا بتثبيت المفصلات تبين إنه بكل مدينة شيكاغو في 3 أشخاص بس عندهم هالشكل من المفصلات لنظاراتهم. واحد من هالأشخاص ال3 هو نيثان ليوبولد. بالبداية كانوا مستبعدين إنه يكون له علاقة بالجريمة، خصوصا إنه من عائلة ثرية مستحيل يخطف حدا مشان فدية، بس بعدين لما عرفوا معلومات أكتر عنه بدوا يشكوا فيه. كانت هواية ليوبولد مراقبة الطيور، وهي هواية كانوا بعض الأثرياء يمارسوها بذاك الوقت، ولما المحققين عرفوا هالمعلومة شكوا فيه، لأنه المنطقة اللي لقوا فيها الجثة كانت منطقة بيترددوا عليها مراقبي الطيور بشكل دائم، وكان واضح أنه الشخص اللي رمى الجثة بهالمكان هو شخص بيعرف المنطقة بشكل جيد. استدعوه للتحقيق، ولما سألوه عن مكان تواجده بيوم الجريمة قالهم إنه كان هو وصديقه لوب بسيارته طالعين مشوار خارج المدينة مع بنتين. مين هن البنات اللي كانوا معكم؟ قالهم بنات تعرفنا عليهم بنفس اليوم وما بنعرف إلا أسمائهم الأولى، وما عنا أي فكرة عن أسماء عائلاتهم. ولما سألوه عن النظارة قالهم إنها نظارته، وممكن تكون وقعت منه بهالمنطقة لأنه بيتردد عليها دائما لمراقبة الطيور. لما حققوا مع لوب قالهم نفس كلام ليوبولد. المحققين اقتنعوا بكلامهم. شابين ثريين ما لهم أي حاجة بإنهم يحصلوا على فدية، وكانوا مع بنتين ما بيعرفوهن. رواية منطقية. لهيك اتجهت التحقيقات لأشخاص تانيين. كانت التحقيقات دائما توصل لطريق مسدود، بالوقت اللي كان في ضغط كبير من المليونير جاكوب فرانكس لما عرفت الشخص اللي قتل ابنه. لهيك المحققين حاولوا يسلكوا كل الطرق اللي ممكن توصلهم للفاعل. ما كان عندهم مشكلة بإنهم يحققوا مرة تانية مع ليوبولد ولوب، حتى لو كانوا مستبعدين إنه هنن اللي نفذوا الجريمة. الاثنين بقيوا مصرين على نفس الرواية، بس لما صاروا المحققين يسألوهم عن تفاصيل أكتر عن هداك اليوم بدت تظهر اختلافات بسيطة بين رواية ليوبولد ورواية لوب. لهيك توسعت التحقيقات للأشخاص المحيطين فيهم. من ضمن الأشخاص اللي تم التحقيق معهم السائق اللي بيشتغل عند عائلة ليوبولد، ومن أول سؤال سألوه إياه المحققين عرفوا إنه كل الكلام اللي قالوه ليوبولد ولوب هو مجرد كذبة. سألوا السائق وين كنت بيوم ارتكاب الجريمة؟ قالهم قضيت كل اليوم بالكراج عم صلح سيارة ليوبولد. كيف كان السائق عم يصلح نفس السيارة اللي حسب رواية ليوبولد ولوب كانوا طالعين فيها مشوار مع البنات خارج المدينة؟ ما كان السائق عرفان إنه بجوابه هاد قدم للشرطة أكبر دليل على إنه ليوبولد ولوب هنن اللي قتلوا بوبي. بالنهاية ومع استمرار التحقيق اعترفوا الاثنين بالجريمة، واعترفوا بالدوافع اللي خلتهم يرتكبوها، بس كل واحد فيهم كان مصر إنه هو اللي كان عم يسوق السيارة والتاني هو اللي قتل بوبي. بس كان في شاهد قال إنه شافهم بيوم الجريمة بالسيارة. قال إنه ليوبولد هو اللي كان عم يسوق ولوب كان قاعد بالمقعد الخلفي. بدت محاكمة ليوبولد ولوب، وهالمحاكمة أخذت صدى كبير بوقتها لدرجة إنها سميت بمحاكمة القرن. والسبب بإنها أخذت كل هالشهرة هو الدافع الغريب للجريمة. المحامي اللي كان مسؤول عن الدفاع عن ليوبولد ولوب هو كليرانس ديرو، وهو أحد أشهر المحامين بتاريخ الولايات المتحدة الأمريكية. كان الشيء الطبيعي اللي المفروض تنتهي عليه المحاكمة هو الحكم بالإعدام على المتهمين. لهيك كانت استراتيجية المحامي هي إقرار المتهمين بالذنب مقابل تخفيف الحكم من الإعدام للسجن المؤبد. قدم المحامي كليرانس ديرو بالمحاكمة مرافعة دفاع طويلة تعتبر من أشهر المرافعات بتاريخ المحاكم الأمريكية. بيقول بهالمرافعة كيف يمكننا أن نلوم شخصا ما لأنه أخذ فلسفة نيتشه على محمل الجد وصمم حياته عليها،
ليس من العدل شنق صبي يبلغ من العمر 19 عاما بسبب الفلسفة التي علمناه إياها في الجامعة. بالنهاية حكم القاضي على كل من نيثان ليوبولد وريتشارد لوب بالسجن مدى الحياة، إضافة للسجن 99 سنة. حياة السجن أبدا ما كانت سهلة بالنسبة لشابين عايشين حياة الترف مثل ليوبولد ولوب. كان من الصعب جدا التأقلم على هالشي، رغم أنه عائلاتهم كانت تبعت لهم مصروف كبير لداخل السجن. بالنسبة لباقي السجناء، ليوبولد ولوب كانوا مجرد أثرياء أغبياء، كانوا يتنمروا عليهم بشكل دائم ويهددوهم ويحاولوا يسرقوا منهم فلوسهم. بتاريخ 28 يناير من عام 1936 تعرض لوب لهجوم من شخص معه بالسجن اسمه جيمس داي، ضربه بشفرة الحلاقة ومات بنفس اليوم. كان عمره بوقتها 31 سنة. أما ليوبولد فكان يعتبر سجين مثالي، إضافة لل15 لغة اللي كان يتقنهم قبل ما يدخل السجن، تعلم 12 لغة جديدة. كان له مساهمات كبيرة بتطوير السجن اللي كان فيه، مثل إعادة تنظيم مكتبة السجن وتطوير النظام التطوعي. كمان اتطوع بأنه ينحقن بمرض الملاريا وبأنه ياخد علاجات تجريبية للمرض. بعد سجنه بحوالي 33 سنة، تحديدا بمارس من عام 1958، تمت الموافقة على إطلاق سراح ليوبولد المشروط. كان عمره بوقتها 53 سنة، ولحتى يبعد عن الضجة الإعلامية ووسائل الإعلام اللي كانت تلاحقه، ولحتى يفتح صفحة جديدة بحياته، انتقل بعد خروجه من السجن لبورتوريكو، وهنيك تزوج من سيدة بسيطة بتشتغل بائعة ورود. اشتغل بمختبر وكمل دراسته، حصل على الماجستير من جامعة بورتوريكو ودرس بنفس الجامعة. كان له كتير من النشاطات العلمية المفيدة بعد خروجه من السجن بمجال التاريخ الطبيعي وبمجال الطيور. بتاريخ 29 أغسطس من عام 1977 مات ليوبولد بسبب سكتة قلبية وهو بعمر 66 سنة. هي كانت قصتنا لليوم، شكرا على المتابعة، سلام.